هذه بلادنا كاع نسالو فيها. ديري un sillage de la police، واش يكون طيب له اله هذا؟ ولاو الناس يخافوا. انا ما نحسبكش اله، انا نامن بربي ونعرف مليح لا اله الا واش معناتها. كي قال لك ربي العالمين كلمة خفيفتان في اللسان ثقيلتان في الميزان، على بالي واش راه يقول، parce que لا اله الا انا ما نعبد حتى واحد، لا دراهم لا مسيو طيب نوح لا بوتفليقه، ما نعبد حتى واحد. انا ما نعبدش انا ساركوزي ولا لا كلينتون، لا مرحبا بها في الجزائر. انا ما نعبد حتى واحد، نعبد ربي سبحانه ونخدم خدمة تاعي. انا اطار جزائري، حبيت نخدم بلادي، حبينا نطوروها يا جماعة، حبينا نطوروها، حبينا نطوروا بلادنا كيما الالمان، كيما عيب عيب يا جماعة عيب. الالمان pendant 10 ans طلعوا واسمو، احنايا من 62، من 62، من 62 يا جماعة، نفس الاشخاص، نفس الاشخاص في 2012. يا ودي خلونا jeunesse، خلونا jeunesse يا جماعة، خلونا نخدموا، خلونا نخدموا. يا قلت لكم اقسموها على زوج، اديو الصحراء، خلونا الحجر والشجر، ولكن حبينا نخدموا، نبني في الحجر هذاك، ندير حاجة. خليني الحرية يا جماعة الخير. حبينا نخدموا، حبينا نبنيو، حبينا نبنيو كيما البلدان راهي تطورت كاع. وحنا واش درنا؟ واش درنا؟ الطبيب راه يحرق في البحر، الطبيب يحرق روحه. انا بكيت نهار اللي يحرق روحه تاع ورقله، انا بكيت، انايا بكيت. الله يا بلادي الله. الله يا بلادي الله. موت ولا المال الله. موت ولا المال الله. الله يا بلادي الله. الله يا بلادي الله. موت ولا المال الله. موت ولا المال الله. يا طيب خديك خديك. يا طيب خديك خديك. السيارة صعيبة. قرا 20 سنة، قرا 20 سنة، قرا 20 سنة، جيب الدبلوم يا جماعة الخير، جيب الدبلوم.